Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. La réussite mathématique de la sixième année d'enseignement primaire. Donc aujourd'hui, nous avons une page de la leçon 8, la page 42, concernant les fractions. Donc on passe à la page 42. Donc, nous avons déjà parlé des fractions précédemment, donc aujourd'hui on va un petit peu résoudre quelques exercices concernant les fractions. Donc, on va commencer par l'exercice numéro 5. Donc, بالنسبة les fractions, il faut calculer sans faire des efforts. يعني خصك تحسب بلا ما تتعب، لأن les fractions في شي مرات راه متعبين، ولكن إلا بغيتي تحسب بلا ما تتعب خصك تحسب بذكاء. خصك تختار المقام الموحد الأصغر، يعني أصغر مقام. خصك تختزل قبل، إلا كان ممكن تختزل قبل كيمكن. دونك هنا لا بد كاين دي ميثود هما اللي غنتكلموا عليهم اليوم. دونك من بين الحوايج اللي مهمه اليوم هو انه فاش كيكون عندي عدد صحيح ان نومبر اونتي، ولا كيكون عندي ان نومبر ديسيمال، ولا شي مرات كيكون عندي مثلا ان نومبر ديسيمال مثلا بحال هذا. دونك كذلك هادو شي مرات كنحتاج انني نحولهم اعداد كسريه، وعندنا العكس. اون فوا مثلا كنلقى 14 على 1، كنلقى 7 على 1. اذا في هذه الحاله كيفاش غادي نتصرف؟ ثم مثلا فوالا، دونك هادو هما لي كا اللي كنتلاقاوهم. عندنا مثلا فاش كنلقى جوج وكنبغيه عدد كسري كندير ليه الواحد من التحت. علاش؟ لان كاين واحد الواحد ولكن محذوف. دونك هنا لان انا بصدد حساب الاعداد الكسريه، دونك كنرجع الواحد لان غادي نحسب به نستعملو، من بعد نحيدو الا ما بغيتش. عندي 0.5 اوليو باش نكتبها مثلا 5 على 10، من الاحسن نكتبها 1 على 2، لان هذا تري غيدوي، هذا ني با غيدوي. هذا غادي يخلق لي المشاكل الا كنت سورتو الا كنت في الضرب او الا كنت في الجمع. غادي يكبر لي المقام وغادي يولي عندي واحد العدد كبير، غادي نتعب الا بغيت نختزل. بالنسبه لهذا كذلك كاين دابا اللي غادي ياخذوا 75 على 100 صحيح، ولكن من الافضل ناخذوه 3 على 4، ناخذوه بلو غيدوي. كذلك 0.25 كاين اللي غادي ياخذها 25 على 100، ولكن 1 على 4 افضل. هذا مزيان ولكن هذا افضل، لان الاعداد الكسريه كتبغي الاختزال. دائما هذه سجلوها في راسكم، بان الاعداد الكسريه كتكون اسهل بلوس انت كدير لا ريدكسيون، كدير لا سامبليفيكاسيون باردون. هنا عاوتاني فاش كنلقاو شي نتيجه هكا كنرجعوها 14، اولا نلقاو شي نتيجه هكا كنرجعوها 7. علاش؟ لان هذا الواحد يعتبر من المحذوفات في الرياضيات. دونك هذه مقدمه لكلماتنا. اذا غادي نمشيو نبداو لي كالكول. عندنا هنا لا سوم، عندنا هنا لا سوستراكسيون، عندنا هنا لا ملتيبليكاسيون، لا ديفيزيون سوستراكسيون، ديفيزيون ملتيبليكاسيون ديفيزيون. دونك بالنسبه لا ديفيزيون ديما كنحولوها ملتيبليكاسيون. دابا غادي نبداو بهاد العددين. اذا هنا شنو هو المقام لو دينوميناتور هو واحد، سكيفي انني خصني نوحد المقام اونتر 5 اي 1. شنو كنشوف بان 5 كنقولوا سي ان ملتيبل دو 1. اذا شكون هو المقام؟ اصغر مقام ناخذه هو 5. اذا هنايا غادي ناخذ 5 على شكل مقام، ثم غادي ندير لا سوم، غندير لاديسيون. عندي هنايا كان عندي 1 ضربت في 5، اذا حتى الفوق نضرب في 5 تعطيني 10. هنايا ما درت والو لهاد الخمسة، حتى 2 ما ندير ليها والو. وغادي نجمع 10 زائد 2 كتعطيني 16، و5 كنحتفظ بنفس المقام. اسكيليا اون سامبليفيكاسيون؟ لا، لان هذا ديفيزيبل سور 2، هذا لا، هذا ديفيزيبل سور 5، هذا لا. دونك هنا غادي نبقى بالنسبه لهذا لا ميم شوز. غادي نحاول نحولها ضرب، لان القسمه كنحولوها ضرب. لا ديفيزيون ديما اون لا ترانسفورم ا اون ملتيبليكاسيون، لان ما عندناش لا ديفيزيون شي طريقه، شي قاعده اللي كتخليني نحسب لا ديفيزيون. دونك كنعرف انا لا ملتيبليكاسيون. دونك هذا العدد الاول كنحتفظ به، ما كنغيروش، ماشي نقلبو. كاين دابا اللي كيقلبهم بجوج، لا، الاول كنحتفظ به كوميلي. هنا كندير الواحد لان كنعرف كما قلت لكم قبل لحظات 3 هو 3 على 1، وكندير المقلوب. هنايا كنشوف قبل ما نضرب،
اسكيليا اون سامبليفيكاسيون؟ ما كايناش. دونك غنضرب هادي في هادي وهادي في هادي، دونك غتعطيني 5 في 1 5 و3 في 7 21. اسكيليا اون سامبليفيكاسيون؟ لا. هذا يقبل القسمة على 5، هذا لا. هذا كيقبل القسمة على 7 و3، هذا لا. اذا هنا غادي نحبس. دونك هذه هي النتيجة النهائية. هنايا لا ميم شوز. دونك عندي 5 على 6 غنخليها 5 على 6 وغادي نضرب في المقلوب اللي هو 10 على 7. اذا دابا هنايا شنو خصني ندير؟ كيبان لي الاختزال كاين هنا. اذا هنا داكشي اللي قلت لكم قبيله بان سي ميو دو سامبليفي افون دو كالكولي. سي ميو دو سامبليفي افون دو كالكولي. الا سامبليفيت بين هادو بجوج، هذا نقسمو على جوج وهذا نقسمو على جوج، غادي يخفف ليا الاعداد، غادي يخفف وغادي تنقص عليا حتى الكالكولاتريس ما نستعملهاش. دونك هذا هو ليسونسيال. هذا الا قسمناه على جوج غادي يعطيني 3، وهذا الا قسمته على جوج هذا غادي يعطيني 5. اذا au lieu de multiplier 5 fois 10 ou 6 fois 7, on va multiplier 5 fois 5 et 3 fois 7. هذا 3. دونك هكذا غادي نكون ريدويت، درت واحد لا سامبليفيكاسيون مبكره، une simplification tôt. دونك هنا 5 fois 5 est égal à 25 و 3 fois 7 est égal à 21، وهكذا ما كنلقاش لا سامبليفيكاسيون في الاخر. اذا هنا علاش ما لقيتش لا سامبليفيكاسيون؟ لان هذا يقبل القسمه على هذا ديفيزيبل بار 5، هذا ني با ديفيزيبل بار 5، هذا ديفيزيبل بار 7 اي 3، هذا ني با ديفيزيبل سور 7 اي 3. فوالا. دونك هنا غادي نحبس. اذا لاحظتوا دابا 3 فوا كنوصل ما كنلقاش لا سامبليفيكاسيون. علاش؟ لان كنخدم بذكاء. لو انني نكبر هنا المقام ديال الموحد غادي يكبر عليا العدد وغنطيح في الاختزال، غنطيح في لا سامبليفيكاسيون. كذلك هنا. اذا دائما انا الطريقه ديالي هي هذه، دائما كنحاول نخرج في واحد النتيجه ان سامبليفيكابل الا اضطريت. دونك غادي ندوزو لي 3 زوبيراسيون. دونك هنايا لاحظوا جيدا بان حنا خصنا نديرو دي ترانسفورماسيون. لي ترانسفورماسيون كما قلنا في البدايه. دونك غادي نحاولوا نحولوا هادو على شكل اعداد كسريه، لانها غير ما عندناش على شكل اعداد كسر. دونك هنايا عندي دائما خصني نعرف بان عندي 1. دونك 4 سور 1. هنا المقام خصني ناخذ المقام 6. دونك هنا غتعطيني 6 وهنا 6. هذا غيبقى كوميلي لان ما وقعش عليه تغيير. هذا غادي نضرب هنا في 6 وهنا في 6. دونك 6 فوا 1 ايتيغال 6. 6 فوا 4 ايتيغال 24. 24 موان 5 ايتيغال 19. 19 عدد اولي، دونك ما عنده مع منين تختزل، وبالتالي غادي يبقى كما هو. العمليه المواليه عندنا 5 سور 8 ملتيبليي با كوا. هاد لو نومبر هذا سي 2 سور 10. سي 2 سور 10. دونك 2 سور 10. داكور. هنايا في الحقيقه الى دونك هنايا ما عنديش ليسباس. انا كان عليهم يديروا غير جوج سطور هنا، جوج اعمده، ويخليونا المساحه لان اعداد الكسري كتبغي. اذا 5 على 8 هي قسمه مع 2 على 10، ولكن الى حولناها الى ضرب غادي تولي 10 على 2. داكوغ. دونك وبالتالي هنا غادي نقلب. هذا هو دونك 10 باش نحصل على النتيجه النهائيه. دابا هنايا بانت ليا لا الاختزال. بان ليا الاختزال. فين بان ليا الاختزال؟ الاختزال كاين بين 8 اي 10 او لا بين 10 اي 2 اللي بغيت. دونك هنا دونك الا اختزلنا هنا بجوج هنا غتبقى ليا 4، والا اختزلنا هذه بجوج غتبقى ليا 5. دابا au lieu de multiplier 5 fois 10 8 fois 2 غنملتيبليو 5 fois 5 4 fois 2 باش نحصلوا على واحد العدد كي simplifié. Donc 5 fois 5 est égal à 25, 4 fois 2 est égal à 8. Donc هذا لو نومبر il est bien simplifié. ما عندناش شي حاجه باش نسامبليفي، لان هذا كيقبل القسمه على 5، هذا سور 4 سور 2 سور 8، هذا سور 5 سولمون عنده غير 5 وعنده راسو والواحد. هنايا لا ميم شوز عندنا 5 سور 2. دونك اون فا لا ملتيبليي في لانفيرس نتاع هذه هي 1 على 10. هذا 0.1 هي 1 على 10 والمقلوب نتاعو 10 على 1. اسكيليا اون سامبليفيكاسيون؟ قبل ما نحسب وي كاينه لا سامبليفيكاسيون اونتر هنا وهنا. هذا الا قسمت على جوج غيبقى ليا 1، وهذا غادي نقسم على جوج تبقى ليا 5. وهنا
العدد كنتحكم فيه مزيان، كنحاول نقص منه، ما نخليش فيه شي حاجه قابله للاختزال. اذا دابا او ليو دو ملتيبلي 5 فوا 10 2 فوا 1 غنملتيبليو 5 فوا 5 يتيكال 25، وهنا 1 فوا 1 يتيكال 1. وكما قلت لكم في البدايه فاش يكون عندنا المقام واحد كنديرو 25 وكنحيدو ديك الواحد، لان الواحد من المحذوفات في الماده ديال الرياضيات. لا ميم شوز بالنسبه لهذا عندي دائما خصني نعرف بان عندي واحد جوج في واحد، نضرب البسط في البسط والمقام في المقام، جوج 3 6. ولكن هنا كاين اختزال، الا بغيت نختزل قبل فوالا عندي هنا اختزال. هذه الا قسمت هذه على جوج تبقى واحد، وهذه نقسمها على جوج تبقى جوج. دونك هنايا ما بايناش مزيان. دونك هذه الا قسمت هذه على جوج تبقى واحد، وهذه نقسمها على جوج تبقى جوج. دو ليو دو ملتيبلي جوج في 3 وواحد في 4 نضرب واحد في 3. اذا هكا افضل، واحد في 3 وجوج في واحد، وغنحصل على واحد العدد كي ني با سامبليفيكابل. هنا عندي لا ميم شوز، غندير جوج على 3 وغادي نجمعها نقص منها 0.1 اللي هي 1 على 10، حولتها لعدد كسري. ما هو المقام الموحد؟ هو 30. دونك هنا المقام الموحد هو 30. هنا ما غاديش نلقى فين غادي نحسب، داكشي علاش قلنا هذا التمرين خصو ليسباس. دونك هنايا فاش ضربت باش وصلت هنا ل 30، ضربت في 3 في 10، اذا حتى هذا نضربو في 10 تعطي 20. فاش ضربت هذا باش لقيت 30 في 3 حتى الفوق نضرب في 3، وبالتالي النتيجه غادي نكتبها هنا، غتعطينا 20 ناقص 3 17. 17 عدد اولي على 30. اذا ما عنديش ما نختزل، اذا هذه هي النتيجه. بالنسبه للعمليه الاخيره عندي 5 sur 1 multiplié par l'inverse، donc fois 3 sur 10. هنا عندي الاختزال، غادي نختزل هذا بخمسة وهذا بخمسة. إلا قسمت هذا على 5 يبقى ليا 1، إلا قسمت هذا على 5 تبقى ليا 2. إذا دابا شنو غادي نضرب؟ غادي نضرب هاد الجوج في هاد الواحد وهاد الثلاثة في هاد الواحد، ونحصل على النتيجة النهائية مختزلة. 1 في 3 كتعطينا 3، و1 في 2 كتعطي 2. دونك هادي هي لا ميثود بوغ ريزودغ هاد ليكزارسيس ديال لي فراكسيون. كاين ربما بعض الاساتذه غادي يقول لك لا هاد الطريقه انا، ولكن انا كنعطيكم الطريقه اللي ما تتعبش فيها واللي تري سامبل باش هاد الشيء يولي تري سامبل. هذا هو لوبجيكتيف نتاعي. دونك هنايا عندنا عمليه الزائد لاديسيون الى سوستراكسيون. اذا من غنسبق دائما ما يوجد بين الاقواس. اذا هنايا غادي نحسبوها في ورقه مستقله، هنا ما كايناش مساحه. دونك 1 ويتيام بلس 1 كاتريام موان 1 سيزيام. اذا عندي هنايا نحسب ما يوجد داخل الاقواس. اذا عندي هنا 8 وعندي 4، 8 وعندي 4. اذا شنو هو المقام الموحد؟ هو 8، لان هذا سي ان ملتيبل دو هذا غادي يبقى هو وهنا نضرب في 2 وهنا في 2 غتعطيني 2، وعاد من بعد غادي نقص 1 على 16. دابا نجزو العمليه الاولى. 3 1 زائد 2 كتعطي 3. 8 هو المقام موان 1 سيزيام. دابا حيدت الاقواس، علاش؟ لان الاقواس كانوا كيحميو هاد جوج اعداد، حسبناهم صافي كيمشيو الاقواس. هنا ظهر ليا خصني نوحد المقام من جديد. هنا المقام 8 وهنا 16. اذا غادي نوحد المقام من جديد. شنو هو المقام الموحد؟ هو 16، لان 16 ملتيبل دو 8. هنا نضرب في 2 باش نلقى 16. اذا حتى هنا نضرب في 2 تعطيني 6، وهذا غيبقى تيل كيلي حيت ما زدتليش في المقام. 6 ناقص 1 كتعطي 5 sur 16. اسكيل يا اون سامبليفيكاسيون؟ لا. دونك هنا غادي نوقف. لوبيراسيون سويفونت عندي 5 على 8 ناقص 1 على 2 ملتيبليي بار 4 سانكيام. اذا غنجز العمليه اللي بين الاقواس، نوحد المقام ب 8. هنا عندي 5 بقى المقام ديالها تيل كيلي. هنا نضرب في 4 والفوق في 4 اذا تعطيني 4 ملتيبليي بار 4 سانكيام. عندي هنا 5 ناقص 4 كتعطي 1 على 8. غادي نضرب في 4 على 5. عندي اختزال. فين عندي اختزال؟ عندي بين 4 و 8. اذا بين 4 و 8 كاين اختزال. هنا الا اختزلت غتبقى ليا 2 نقسم على 4، وهذه نقسم على 4 يبقى 1. اذا عوض ما نضرب انا 1 في 4 غادي نضرب 1 في 1 و2 في 5، وهكا غنحصل على عدد
مختزل نهائي. إذا واحد في واحد واحد، جوج في خمسة 10. إذا لاحظتوا شحال من مرة حسبنا ولقينا الاختزال في النهاية ما كاينش. لو أنه ضربنا غنلقاو الاختزال. إذا أكوا صير أنني أنا نضرب عاد نختزل. إذا 4 sur 3 divisé par 2 tiers moins 1 cinquième. هنايا غنحسب عاوتاني ما بين الأقواس، عاد نطبق القسمة. دونك عندي 4 على 3 غتبقى هي ونحسب هذا العدد الكسري. المقام الموحد 15. فاش غنضرب هنا نلقى 15 5. إذا حتى الفوق نضرب في 5. فاش نضرب هنا في 3 حتى الفوق نضرب في 3 وندير لا سوستراكسيون. دونك عندنا 4 sur 3 ديفيزي بار، عندي 10 ناقص 3 كتعطي 7 و15 غتبقى هي. هنا عندي قسمة غنحولها إلى ضرب. إذا عندي هنا قسمة غادي نحولها إلى ضرب. إذا باش نحولها إلى ضرب غادي نقلب، ندير المقلوب العدد الثاني. إذا 15 على 7. واش عندي اختزال؟ نعم عندي اختزال بين هادو بجوج، لأن هذا إلا اختزلتو كيعطيني على 3 كيعطيني 3 1 باردون، وهذا إلا اختزلتو على 3 كيعطيني 5. إذا أوليو باش نميلتيبليي 4 في 15 غادي نضرب 4 في 5 و1 في 7. نشوف شنو تعطيني النتيجة. تعطينا 20 على 1 في 7 كتعطي 7. فوالا دونك هذه هي الريزولتا فينال. العملية الموالية اللي هي 5 على 7 زائد، إذا 5 على 7 زائد 1 على 2 موان 3 14. إذا نوحد المقام بين هادو بجوج. المقام غيعطي هو 14 ونفس المقام مع هذا. إذا هنا غادي نوحد واحد المقام غادي يساعدني بكري، غادي يسهل عليا العملية اللي من بعد. إذا هنا ماشي واحد، هنا نضرب في 7. إذا هنا تعطيني 7، هنا نضرب في 2 والفوق في 2 غتعطيني 10. إذا نحسب هذه عاد ندوز للأخرى. إذا هنا 10 زائد 7 17 على 14 ناقص 3 على 14. 17 إلا نقصنا منها 3 كتعطينا 14 على 14 1. إذا لاحظتوا هذه كيفاش خرجت. إذا خرجت بلي سامبليفي. العملية الموالية عندنا 2 ناقص 3 على 2. دائما 2 تحتها 1. خصني نحولها عدد كسري باش يصلح ليا نوحد المقام. المقام الموحد هو 2. هنا 2 وهنا 2. هذا ديجا عنده 2. إذا غنخليه هنا نضرب في 2 وهنا في 2 غتعطيني هنا 4. ثم من بعد نقسم على 2 على 5 سيتادير نضرب 5 على 2. من دابا نوجد الضرب لأن قريب نكمل هذه. إذا غتعطيني 4 ناقص 3 1 على 2 مضروبة في 5 على 2. هنا ما عنديش اختزال. إذا النتيجة النهائية 1 في 5 5 2 في 2 4. دونك فوالا. دونك هذه هي العملية. بقات لنا عملية أخيرة فيها 2 ديال الأقواس. نحسب ما بين الأقواس ونحسب ما بين الأقواس، وعاد ديك الساعة ندير القسمة نتاعي. إذا عندي هنا 5 على 4 زائد 5 على 6، وعندي هنا 3 على 1. هذه راه 3 على 1 زائد 1 على 3. إذا نحسب كل وحدة على حدة، عاد ندير القسمة بعضياتهم. إذا عندي 5 على 4 و5 على 6. شنو هو المقام الموحد؟ 24. ولكن 12 حسن. 24 نضربهم بعضياتهم، ولكن نوحد المقام ب 12 أفضل باش ما نطيحش في اختزال. هنا إلا ضربت هنا في 3 وهنا في 3 تعطيني هنا 15. هنا في 2 وهنا في 2 تعطيني 10. هذه ساليناها. غندوزو لوحدة أخرى. دونك عندنا 3. هنايا المقام الموحد سي 3. هذا بقى المقام هو. دونك نخليه هنا. غنضرب في 3 وهنا في 3 تعطي 9. دونك غادي نزيد هنا. عندي 25 على 12 ملتيبليي اولا ديفيزي بار 10 على 3. جمعت هذه مع هذه. دونك هنا عندي القسمة نحولها ضرب. إذا 25 على 12 نضربها في 3 على 10. واش عندي اختزال؟ نعم عندي اختزالات. إذا غنختزل بين هذا وهذا، وغادي نختزل بين هذا وهذا. هادو بجوج إلا اختزلت بعضياتهم 3 نقسم هذا على 3 هنا يشيط ليا 1، وهنا هنا 4. هذا نقسمو على 5 تبقى 5، وهذا نقسمو على 5 تبقى 2. إذا لاحظتوا شنو هي الأعداد اللي غادي نضرب دابا؟ غادي نضرب هاد الأعداد بعضياتها. المقام نتاع هذا تغير والبسط تغيرات. إذا تخرج لي واحد النتيجة مبسطة اللي هي 5 في 1 5 و4 في 2 8، والعدد انسامبليفيكابل.
عندنا ما نسامبليفيو فيه. دونك هاد ليكزيرسيس حنا كملناه، غادي ندوزو ليكزيرسيس سويفون. دونك ليكزيرسيس سويفون كالكول اي سامبليفي كونت لي بوسيبل. اذا هنايا عاوتاني لا ميم شوز، لو ميم اكزيرسيس. اذا غادي نحاولوا ننجزوه. هل بامكاننا ننجزوه هنا؟ لا اعتقد، لا اعتقد. اذا غادي نحطوه في ورقه مستقله. اذا 7 sur 5 moins 0,2 divisé par 4 sur 33. هنا هذا خصني نحولو عدد كسري. اذا عندي 7 على 5 ناقص هذا عدد كسري هو 2 على 10 مقسومه. غادي نديرها دابا نحولها للضرب، نوجدها باش تجيني سهله فاش نجي نخدم. غتعطيني مضروبه في 33 على 4. المقام الموحد بين هادو بجوج هو 10. هنا نضرب في جوج وهنا نضرب في جوج تعطيني 14. هنا ما نضرب في والو لان المقام هو نخليه جوج. دونك غادي نضرب في 33 على 4 غير نسالي. عندي 14 نقص منها جوج كتعطيني 12 على 10 وغادي نضربها في 33 على 4. اسكيليا اون سامبليفيكاسيون. داكور، كاينه بين هذا وهذا، كاينه بين هذا وهذا، ولكن بين هذا وهذا افضل. علاش؟ لان هذا الا قسمته على 4 تبقى ليا 3 وهذا الا قسمته على 4 تبقى ليا 1. اذا دابا شنو العمليه غتعطينا؟ 3 في 33 هي 99 و10 في 1 هي 10 وفي التالي ما غاديش تقدر. هذا يقدر نديرو له 9.9 الا بغيتو تحولوا عدد عشري لان كيمكن، ولكن كعدد كسري هو 99 هي النتيجه. العمليه المواليه هذه راه هي القسمه، هذه هي القسمه. اذا غتعطينا 14 على 3 ناقص 3. هادشي اللي غنلقاوه غادي نقسموه على 9 ومن بعد نقسمو كلشي على 1 على 2. اذا لاحظوا هنا غادي نحسب اولا ما يوجد بين الاقواس. اذا هذه راه هي القسمه، انا نحولها قسمه. اذا 14 على 3 شنو هو المقام الموحد؟ هو 3. اذا المقام هنا كان 1 نضرب هنا في 3 وهنا في 3 تعطينا 9. هذه هي القسمه. غادي نقسم على 9 ومن بعد نقسم على 1 على 2. اذا غندير هادو هما لي زوبيراسيون. هادشي اللي خرج لي نقسمو على 9 على 1 وهذا عاوتاني. اذا دابا نحولهم ضرب. اذا 14 على ناقص 9 شحال كتعطينا؟ 5. 5 على 3 غادي نضربها في المقلوب نتاع هذا هي 1 على 9 وهذا الشيء غادي نضربه في المقلوب نتاع هذا هو 2 على 1. اذا لاحظتوا ما كان قسمه حولناه الى ضرب وتهنينا. اذا هنايا عندي 5 في 1 5، 9 في 3 27 مضروبه في 2 على 1 ما عنديش اختزال. اذا 5 في 2 10 على 27. اذا هذه هي النتيجه النهائيه لهذه العمليه. ندوزو لعمليه اخرى. هنا 3.2 ناقص 3 على 8 زائد هنا 5 على 4 على 20 على 3. هاد التمارين في غاية الأهمية. هادشي غتلقاوه في السنوات الجاية. هذا عدد كسري، هذا عدد عشري نحولو عدد كسري يعطيني 32 على 10 ناقص 3 على 8 زائد هذا غادي نحولو قسمة هو 5 على 4. هاد الكسر هذا كيعني القسمة. إذا قسمة 5 على 4 على 20 على 3. ثم هنا غادي نوحد المقام. شكون هو أصغر مقام؟ 80 ولكن كاين 40. 40 هو الأصغر. إذا 40 ناقص 40 هنا ضربت في شحال؟ في 4. إذا هذا نضربو في 4 غادي يعطيني. لاحظتوا الأعداد بدات كتكبر. إلا ضربت هذا في 4 غادي يعطيني 64 128 128. دونك هنا نشوفوا واحد العملية. هنايا انا نفضل واحد العمليه افضل. قبل ما نحسب نختزل. قبل ما هذا نختزل، هذا نقسمو على 2 غادي يعطيني 16 على 5. نختزل لان انا باش العدد ما يكبرش ليا. هذا هو الهدف. لان ما مشينا ل 828 صافي تما نوحل وغادي نوليو كنختزلو بزاف. دونك هنايا هذا اختزلت هذا بجوج عطاني 16 على 5. هذا غادي نقلبو ضرب 5 على 4 ضرب مضروبه في 3 على 20. اذا غنخدم كل وحده على حده. هنا المقام الموحد 40
فاش غنضرب هنايا؟ نضرب 8. دونك هنايا المقام الموحد. اذا رجعنا لبلاصتنا سي با غراف. دونك هنا الا ضربنا هادي في باش نوصلو 40 غتعطينا 5 في 4. 5 في 4 20. 5 في 8 8 في 16 كتعطينا 8 في 128. رجعنا لبلاصتنا. داكوغ ماشي مشكل. هنا نضرب في 5 وهنا في 5 اذا 15. هذه العمليه الاولى. هنا عندي اختزال. غادي نقسم هذه على 5 غادي تبقى ليا شحال؟ 4. وغادي نقسم هذه على 5 تبقى ليا 1. اذا ولي باش نضرب انا الاعداد اللي دونك كنضرب هادو نشوف شنو تعطينا. 1 في 3 3 و4 في 4 16 وهكذا. دونك غادي نحسب دابا هادي 128 قسنا منها 15 غادي تبقى ليا 113. اذا 113 على 40 غادي نزيد عليها 3 على 16. اذا هنا المقام الموحد هو 80 لان لابد خصني واحد المقام هو 80. اذا الا 80 غنضرب هذه في 3 في 2 غتعطيني 226 وهذه غادي نضرب في 5 تعطينا 15 على 80. ثم 226 غنجمع هذه مع هذه تعطي 5 زائد 6 11 محتفظ بواحد 4 ثم 241 على 80. هذا غير قابل للاختزال كنظن. على 2 هذا قابل للاختزال هذا لا. هنايا عندي 1 2 7 اذا هذا عدد غير قابل للاختزال وبالتالي هذه هي النتيجه النهائيه. اذا هذا بالنسبه لهذه التمارين حول الاعداد الكسريه. اذا غادي نمشيو للتمارين المتعلقه بلي بروبليم. Donc, هاد المسائل هادو. Donc, observe attentivement le dessin. Combien y a-t-il de 1/8 dans un demi? إذا أولا خصنا نحددو ان دومي. فين هو الان دومي؟ هذا هو الان دومي. هذا الان دومي. هذا النص يمكن نقسمو هكا كيمكن هكا. يعني الان دومي نتاع هاد الريكتونغل هو هذا اللي لونت باللون الاصفر. إذا كيقولوا لي شحال تما د الان ويتيام؟ عندنا 4. دونك كاين عندنا 4 de 1/8. Ça fait? Vérifie ta réponse en divisant 1/12 par 1/8. Donc قالوا لي غادي باش نتاكد غادي نقسم 1 على 2 نقسمها على 1 على 8 نشوف واش غنلقى 4. اذا هي 1 على 2 مضروبه في شحال؟ في 8 على 1. وإلا ضربت هذه في هذه تعطيني 8 وهنا 1 في 2 اذا 4. دونك سي تري بيان. دونك سي بيان فيريفي. دونك هنا بغاو يفهمونا شنو هي القسمه في الاعداد الكسريه. دونك بغاو يفهمونا كيفاش شنو المعنى ديال القسمه. يعني فاش كنقسم انا نص ان دوزيام ان دومي فاش كنقسمها على ان ويتيام يعني بغيت نشوف ان دومي شحال فيها ديال لي ان ويتيام. هذا هو المقصود. مدام خير غاني 5600 درهم بار موا. اذا هاد مدام خير كتربح 5600 درهم فاش الشهر. Il dépense 6/7 de ce montant et économise le reste. إذن كتخسر 6 على 7 من هذا الشيء اللي عندها وكتحتفظ بالباقي كتقتصد. Quelle fraction ce montant économise-t-il? Quelle fraction ce montant économise-t-il? يعني أولا خصنا نشوفوا لا فراكسيون اللي كتحتفظ بها. إذن هنا باش نفهموها نديرو تمثيل وغادي نقسمو هاد التمثيل سور 7. 1 2 3. دونك نزيد واحد لو كارو. دونك مدام خير شحال كتصرف؟ 6/7. دونك 6/7 هادشي اللي كتصرف. اذا كتصرف 6 على 7 هذه كتمثل 6. اذا شحال بقى ليها؟ 1 على 7. اذا لا فراكسيون هي 1 على 7. ولكن كيفاش غادي نلقاوها بالحساب؟ اذا كيفاش غادي نديرو؟ غنديرو 1 ناقص 6 على 7 لان هذا كيتعتبر الفلوس نتاعها كتمثل 1 وهذاك الكل دائما في الاعداد الكسريه الكل لا توتاليتي كنمثلوها بواحد. هذه التوتال كنمثلوه بواحد في الاعداد الكسريه وداك الواحد كنقسم منه الاجزاء لان الاعداد الكسريه شنو هي سو سون دي بارتي ان اجزاء. هذا جزء وهذا جزء. اذا هنا 1 على 7 كيفاش نلقاوها؟ غادي نوحد المقام 7 على 7 ونقسم منها 6 على 7 وكتعطيني 1 على 7.
إذن أنا مثلتها لكم دو ميثود بالتمثيل وبالحساب. كالكول لو مونطون دو سا ديبونس. دابا السؤال غادي نحسبوا شحال كتخسر. إذا باش نحسبوا شحال كتخسر غادي نضربوا 6 sur 7 في لو مونطون توتال، داكشي اللي عندها ديال الفلوس. إذا غنضربها في 5600. إذا هنا يعني غادي 56 كتقسم على 7 كتعطينا 8. إذا هنا غادي نقسم هذا على هذا نضرب في هذا. إذا 6 فاش في 800. هذا 5600 إلا قسمناه على 7 كتعطينا 800، وبالتالي عندها 4800 درهم اللي كتخسر وكتبقى لها الباقي. دونك هنايا فوالا. دونك الا بغيتو تاكدوا بكالكولاتريس، انا ديجي في لي كالكول مونطال. دونك اون فا فيريفي باش ما نديروش الاخطاء، لان شي خطرات الحساب الذهني هو زوين ولكن شي مرات كيعرضنا للخطا. دونك هنا غنديرو 5600 وغادي نضربها في 6 وغادي نقسم على 7. دونك 4800. فوالا. دونك غندوزو l'exercice suivant. Les 7 15e des élèves d'une école de 285 élèves sont des garçons. يعني هنايا 7 على 15 من التلاميذ نتاع واحد المدرسة ce sont des garçons. المدرسة فيها 285 élèves. Trouve le nombre des garçons. دونك باش نلقاو لو نومبر دو غارسون نضربو 7 على 15 في داك 285. داكوغ. هادي قابلة للقسمة على 5. هنا بحال نديرو أعداد كسرية. هادي كتقسم على 5 غتعطينا 7 على 3، وهادي إلا قسمناها على 5 نشوفو شحال غتعطينا. دونك عندنا 285 نقسموها على 5 دونك كتعطينا 57. إذن 57 على 1. هل يوجد اختزال آخر؟ دونك 57 واش كتقبل القسمة على 3؟ دونك 19. إذن النتيجة هي 7 في 19، حيت هذه كتقسم على إلا قسمنا 57 على 3 كتعطينا 19. إذن 7 في 9 63 نحتفظوا بواحد ب6. 7 في 1 7 13. إذن 133. تأكدوا 7 في 19 133. دونك هذا لو نومبر ديليف ديال لي غارسون اللي كاينين في لاكلاس. Les 3/4 des filles de cette école portent des blouses roses. Trouve leur nombre. هنايا il faut faire très attention. هنا خصنا نفهموا التمرين. هنايا قال لك 3 ديال الأرباع، يعني ديال لي في كيلبسوا الطابليه غوز. اذا هنا اولا كيس كون فا تروفي، خصنا نلقاو لان المدرسه شنو فيها دي في اي دي غارسون. ها حنا عرفنا لي غارسون. التمرين راه هذا في غايه الخطوره. هذا عدد البنات، هذا عدد لي غارسون، عدد الذكور. اذا دابا اولا خصنا نلقاو لو نومبر ديال لي في. اذا غناخذوا 285 وغنقسموا منها 133 باش نلقاو لو نومبر دي في. عاد ديك الساعه لو 3/4 من دوك لي في هما اللي كيلبسوا لا بلوز غوز. دونك الفو فير هذا تمرين خطير. دونك هنايا 5 ناقص 3 كتعطينا 2، 8 ناقص 3 كتعطينا 5، و2 ناقص 1 اذا هذا شنو هو؟ هذا لو نومبر دي في 152. دابا عاد غادي نلقاو لو نومبر دي في. تروف لو نومبر دي في اللي كيلبسوا لا بلوز غوز هو 3/4 مضروبه في 152، لان هذا لو نومبر دو في. 3 د الارباع من البنات هما اللي كيلبسوا لا بلوز. اذا هنايا عندنا نختزلوا هذا ب4 وهذا ب4. دونك كنقسموا 152 على 4. واش كتقسم؟ نعم كتقسم. 152 على 4 اذا كتعطينا 38. اذا هذا نقسموا على 4 يعطينا 38، هذا نقسموا على 4 يبقى 1. 3 في 38 على 1 في 1. اذا دابا نضربوا 3 في 8 24. 3 في 3 9 11. اذا 114 هو لو نومبر دي في كي سون تابيي لا بلوز كي بورت لا بلوز غوز. فوالا دونك 114. واحد العدد قليل ديال لي في اللي ما كيلبسوش لا بلوز غوز كيلبسوا اون اوتر كولور ديال لا بلوز. فوالا دونك سي لا فان د هاد ليكزيرسيس.
Concernant les exercices ديال les fractions ديال le livre de mathématiques, la réussite mathématique de la 6e année primaire.